كل واحد مع صاحبه ياك. نفس التمرين غادي ندير صاحبي، غيضربني block 1 يعطيني هادي، ماشي عادة كديروا لي من اليسار ياك، باش دروك شوف غديروا باش نتفاداو les blessures. غيضربني 1 block يعطيني اليسار، يحلها لي انا ونهبط هنا، عاوده واحد جوج، عاوده واحد جوج، مرة انت مرة هو. جو القضية هنا كاين طول، هو طول منك، من غير يضربني واحد دخلي غندخل تكون مناسباني انا في طولي، الا حطيتها مثلا غير شوية يكون مازال بعيد عليا هو، من غير يضربني واحد غنحط على حسب فين، على حسب المسافة اللي غتناسبني انا ماشي هو، حيت الا درت واحد وحطيتها هنا المسافة ديالو هو ماشي ديالي انا، فهمتي كيف؟ ال Thai boxing هما مدارس، كاين مدرسه التايلانديه، كاين مدرسه هولندية، كاين الروسية، كاين المغربية كتجمع لك كتقدر كيلعب لك كل شيء، ما كاينش تخصص، كاين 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 كاين. ولكن كما هضرت مع الاستاذ ديالكم قبل، دابا اللي طاغي هو ال Dutch style. كتلقى بنادم صحيح، كيفاش صحيح؟ ماشي بدنيا صحيح، صحيح ب l'entraînement ديالو، بالطريقة باش كيتريني خلاتو تيكون agressif، ما تيبقاش حيت كنقولوا حنا كينقص بزاف، تيلعب في contact وكتلقاه مزيان، ملي كيطيح في ال Thai boxing تيكون العصا. علاش؟ فين كاين المشكل؟ كتلقى مشكل اصلا في الطريقة ديالو هو كيفاش كيلعب، وهي ماشي هو ماشي مزيان في ال Thai boxing، لا هو يقدر يكون مزيان، ولكن الطريقة ديال باش كيتحرك هي اللي غلطانة دابا. OK، بالنسبة لل Dutch خص يديك يكونوا صحاح، صحاح ما كنهضرش على العضلات، كاين اللي عنده كرش قد هكا ويجلسك، صحاح ديال la garde، صحاح في اي ضربه تضرب تاديب، ماشي تبقى بحال كيدير دابا في المباراة تبقى يلعب هو با تا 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 تا، هو يضرب 600 ضربه باش يجيب واحد يحكمك يحسب الحكم، وضرب 10 ضربات في الخوا ولا ضربه فيه وما محسوباش وضيعت l'énergie ديالي، هذا هو اللي كيتحسب كيتسمى هوات. وكاين اللي هوات و pro في مخو تيضرب عنده 4 قرطاسات غيجيبهم في 4 ديال الناس، ماشي عنده 4 قرطاسات، فهمتوا قصدي ولا الدراري؟ دابا هنا شوف واحد، OK واحد بحال غتنطحو براسك مع la garde، واحد غنجي لتحت 1 هز la garde فوق 2، OK نمشي عنده هنا، ولكن ما نمشيش نيشان عنده هكا، كنديكالي راسي شوية، واحد شتي هادي واحد جوج، OK نهبط 1 نهز uppercut ما ديرش ليا هكا ورجع جوج. بالنسبة لل hook تقدر تضربو هكا، تقدر تضربو هكا بجوج صح، mais ال pro او الدراري اللعابه اللي la plupart كيضربوا هكا. شكون اللي يقول لي علاش؟ هذا راه ما كنقولش انا غلط، هذا راه صحيح، ولكن شكون يقول لي بان هذا صح من هذا؟ حيت ملي كدير هنا كنخدم كاع les muscles حتى ديال الساعد، هنا ما كتستغلش من التحت l'avant-bras كي تنقولوا لها. OK تقدر دير هنا، تقدر دير هنا، شوف انت اللي كترتاح فيه واللي كتحس فيه انك قوي فيه. OK نوبتك واحد جوج، يجي نوبتي واحد جوج، نوبتك 1 2، انتبهوا معايا هنا، خليك جهة اخرى، عاودها ديرها بالزربه، فهمتوا قصدي؟ كاين اللاعب ما كيضربش كيتسناك، واحد راه ملي غنضربو hook ولا كروشي راه غيضربني حتى هو، جوج ما نثيقش فيه، ما نقولش لا راه غادي ينعس، انت ما كتضمنش، الكون كيجي صدفة، واحد جوج ما تبينش ليه وتبقى هنا، ماشي واحد جوج كتعوم كامل كامل كتعوم باش تضرب جوج ضربات، خليك واقف شد شوية هنا بام بام واقف بلاصتي، نوبتك بقى ديما واقف هنا بام بام، تبقى واقف ما تبقاش نتوما ما تضربوش بالجهد، technique go يا صاحبي ويديك ديرها، راه انا غادي يحش يدك يحشك الراس مع اليد، ما كاينش شي حاجة سميتها، شوف شوف يدي هذه ما كايناش نساها، نكون هنا هبطت يديك حيد كاع اللي قالت حداه، كاين شي حاجة سميتها جمع جمع، ما كايناش انا حداه وكندير يدي هكا، اتفقنا؟ جو شمي الفوق ما يكونش ناعس، حيت كيضرب سفينكه هو كاع، انت غير قانوني يجيبها، ما كنطولش في التكنيك باش تطويل نستغلوا قدر ما استطاع من التكنيك. هاكا هز لي من فوق، وقف معاه انت وياه، عاودوها نفس التكنيك، عاودها، عاود الاخر. Stop. شبان لكم فيه؟ شوف باش نتفاهموا، راه ماشي تقول هو عيان ولا انا عيان وهذا مزيان، لا، حيت لما غلطت ما نتعلمش. انا بغيت نعرف، حيت تقريبا 99% دار بحالو داكشي. شنو هو؟ خليك معاه. عاود انت بوحدك. Stop. مزيانه ما مزياناش؟ اش بان لكم؟ انا كيبان لي la garde ناقص، عندنا نازل تحت واحد شويه. عاود نشوف. ها هو ديال la garde. لا، هو la garde دارها هكا. خليك هكا والله يرحم والديك. يلا سير عاودها. يلا، اش بان لكم؟ انا غنقول لكم فين كاين المشكل. شوف دابا، انا ما تيهمنيش انا نضربو كيف يديه ولا، حيت الضربة يقدر نيت يكون نيت هو كاين ونزل يدك ولا عندي الزهر سديتو، ولكن من البداية فاش خرج ما مشارجيش. شنو هو ال charge؟ اللي هي هادي. راه هنا واحد الا لاحظتوا درتها هنا، راه مشرج هنا. ال power، القوة كلها هنا. شوف رجلي هنا بحال تنغرسها. الا كانت الرجل اليمنية في هذه الطريقة كما درت، راه كنضرب بيدي انا، يديك راه خدامه عندك، هذه خدامه، اما القوة راه كتجيك من النص لتحتاني، هذه خدامه. الا غنضرب، خليك عندك كما درت صاحبنا، راه فيها power، ولكن ماشي بحال الا شد غنضرب غير لتحت، ماشي بحال درت هنا وهزيت هنا. صحيح، حيت كنضرب les appuis ديالي. الا انت كتضرب غير بيديك، راه يجيك شي واحد تي encaisser العصا، راه ما دير معاه والو. يكون تي encaisser العصا، تضربو بحال هكا، يقول لك السلام عليكم، هذا رطب. من هبطت لتحت، شوف اش درت انا. ها شتي، نمشي كامل. دابا انا تشرج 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 ونطلع كامل. هو دار صح، ماشي غلط، وانما ما خدمش بقوته كامله. ما بغيتش انا نضرب، ديري غير بحال هكا. شي درتي بحال هكا، راه باين بانك بغيت تضرب بقوة غتضرب بقوه، ولكن ملي غندير بحالها قسمت la puissance ديالي. فهمتوا قصدي؟ نكملوها. حاول. انا غنقول لكم فين كاين المشكل. شوف دابا، انا ما تيهمنيش انا نضربو كيف يديه ولا، حيت الضربة يقدر نيت يكون نيت هو كاين ونزل يدك ولا عندي الزهر سديتو، ولكن من البداية فاش خرج ما مشارجيش. شنو هو ال charge؟ اللي هي هادي. راه هنا واحد الا لاحظتوا درتها هنا، راه مشرج هنا. ال power، القوة كلها هنا. شوف رجلي هنا بحال تنغرسها. الا كانت الرجل اليمنية في هذه الطريقة كما درت، راه كنضرب بيدي انا، يديك راه خدامه عندك، هذه خدامه، اما القوة راه كتجيك من النص لتحتاني، هذه خدامه. الا غنضرب، خليك عندك كما درت صاحبنا، راه فيها power، ولكن ماشي بحال الا شد غنضرب غير لتحت، ماشي بحال درت هنا وهزيت هنا. صحيح، حيت كنضرب les appuis ديالي. الا انت كتضرب غير بيديك، راه يجيك شي واحد تي encaisser العصا، راه ما دير معاه والو. يكون تي encaisser العصا، تضربو بحال هكا، يقول لك السلام عليكم، هذا رطب. من هبطت لتحت، شوف اش درت انا. ها شتي، نمشي كامل. دابا انا تشرج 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 ونطلع كامل. هو دار صح، ماشي غلط، وانما ما خدمش بقوته كامله. ما بغيتش انا نضرب، ديري غير بحال هكا. شي درتي بحال هكا، راه باين بانك بغيت تضرب بقوة غتضرب بقوه، ولكن ملي غندير بحالها قسمت la puissance ديالي. فهمتوا قصدي؟ نكملوها. اضطرينا ما نخدموش ال middle kick وال high kick على ود distance. غنحاولوا نديروا ال low kick واشياء خفيفة معايا. كما نعاودوا نرجعوا للاول، المسافة حقيقة كما قلنا هي اللي بعيد. خصني كيفاش نوصل في وسط اللي كيضرب هو ولا نخدعو. دابا غيضربني jab direct de gauche، لا غير gauche هكا. الشيء اللي كيضربك هكا، هذا هو اللي مزيان في l'entraînement، تريني معاه. ضربها هنا، ضرب jab. اللي كيضرب بحال هكا، هذا بغى يعاونك، ولكن راه تيخرج عليك، تيخرج عليك، حيت كيوهمك واحد la distance اللي هي مثلا skip كديرها انت عند بالك هبطتي وانت ما هبطتيش. ولكن ضربني جهة وجهي، mais يقدر ندير بحال هكا، شدني، خصني ندير skip يكون نعاود نرجع. ما كاينش شي حاجة سميتها حني. La boxe anglaise بوحدو، و kick وال thaï boxing والفوق هادي بوحد. انا كيرجل. دابا غيضربني 1 وجهي 1، عاودها 1. يا هنا في l'entraînement في la salle ولا عاودها في ال fight. عاود شويه، 1، هادي راه وجهو. OK. ما عمرك تقلب على الراس، ها الراس ديال la garde كتلقى في بطل المغرب والداد داد والله ما بغى يطيح. راه بنادم ماشي هو الراس، راه نطيح غير من هنايا. اللعبة ال pro تبقى غير لتحت، كاع ما بغا هو راسك، كاع بغا لتحت، تا كان يقوسك مزيان ويسلم عليك. دابا اش غادي يضربني واحد، بام، اسمح لي شويه، جوج، low kick من الداخل اللي هي ال muscle الوسطاني، كما قلنا عندنا برا، داخل ووسط. نعاود واحد، ولكن حط في راسك تقدر تخليها، حط في راسك في ال combat ولا شي حاجة نقدر نديرها ليه في وجهه، OK، ولكن في la salle ما غنديرش في الوجه باش ما نعاديوش بعضياتنا. ضربت واحد هنا، شوف غنضرب uppercut، نديكالي، low kick بالخف بشويه، 1 2 3، واحد، واضح هنا، خلي يدك، نديكالي مع الضربه، جوج، ولا نديكالي مع الضربه، ماشي هنا، برا، جوج، low kick. اللي كديروا لتحت تقدر ديرو حتى الفوق، نقدر ندير بحال هكا، واحد، جوج، ثلاثة، OK. الراس حنا غنديروها لتحت باش ما نهدوش بعضياتنا. واحد، جوج، هذه يعني هي وجهه، low kick بشويه. يلا 1 1. دابا هنا يضربني ركبه باليمين، غنكون انا وياه في هاد distance ديال ال corps à corps، زعما خدامي هنا، غيطلع هو ركبه، عاوده عاوده عاوده. اش بان لكم كي داير ركبه؟ تطلع direct. direct لفوق، غلط، صح، سير ضرب، بام، عاوده، بام. اش بان لكم؟ ها ركبه زوينه، خاصها حاجة بسيطه. كرجل ديال تحت. لا، عادي دورها، هذه كتبقى اجتهاد منه، حيت كل واحد تيضربها بواحد الطريقه، اجتهاد منك، طريقه، اسلوب خاص فيك. وانما اللي بغيت نوصل، حاول ديما تضرب في مسافة اللي الخصم صعيب عليه يدير ال contre-attaque، ما يتوقعاش. مثلا خلي يديك هنايا، غنحاول نضرب باليسري حيت عندي مشكلة في اليمين. الا غنضرب بلا ما ندير مثلا، ها شفت، بلا ما انا ما غاديش ندير، OK، هو دابا ضربها، انا ما قلتش انا غلطه، هذه parfaite، تعتبر ال basique، الاساسيات، ضرب بالجد، برافو عليه. فهمتوا قصدي؟ انا دابا تنعطيك الحلول ديال ال fight، وعندي واحد القرعة ديال السوفر خصني نمشي بها انا ديك خمسة ديال les rounds، ما خصنيش ندير الاصول كاملة كلشي نديرو. فهمتوا قصدي اش بغيت نقول لكم؟ عندي واحد القريعه خصني ندوز بها انا داك 5 rounds، وفي نفس الوقت خليك هنا من الضرب، انا وقف دابا انا gaucher هنا، OK، من ضرب بلا ما في هاد distance انا قريبين فيها ال risque، نضرب بحال غادي ندير بالبر هكا، شفتها مزيان، نضرب هنا قريبه ما تبانش. شوف غير عندي غير هاد البلاصة دي هي اللي عندي، ها غادي نوريك دابا كيفاش ما يكونش فيها داك الكماليه كامله. شد مثل ما دار كي صاحبنا، طام، هذا شكل démonstration، انت راه شكل هنا، بو برافو، ديرها. ماشي هذه اللي دار ماشي غلطه، صح 100%. اتفقنا؟ انا عطيتك حل واحد اخر في مثلا ندير la garde خدام، ما بغاش نضرب، با تطلع من هنا بلا ما يشوفها هو، هنا فين كيجي ال KO. اتفقنا؟ حيت علاش الضربة اللي شفتيها ما توقعش ما غتلوحكش، تعورك، تأذيك، ولكن الضربة اللي ما تشوفهاش كتشوفهاش هي اللي كتنعسك. مثلا انت دات كتطلع في واحد المسافة اللي ضربني قريبه، باب، راسك ما رجعش بزاف، باب، راسك يبقى هنا، ضربني، باب، عاوده، باب، شتي ضيقه. فهمتوا قصدي؟ ما يمشيش الراس هنا، خليك حدايا بحال دابا نيت انا وياه هنايا، هز راسك فوق، ضربني، باب، عطيني نضرب انا. فهمتوا قصدي؟ ها. مسافة قصيره. مسافة قصيره. اللي دار هو ماشي غلطه، باش نتفاهموا. دابا فهمتوا التكنيك اللي غنديرو؟ نضرب ركبه تكون مسافة ضيقه وراسو قريب عندي بحال غينطحني، باب، go، 1 1. برافو عليك. كاين شي سؤال؟ ندخلوا نتعمقوا في ال Thai boxing. كما كتعرف ال Thai boxing فيه ال clinch، OK مزيان. دابا انت شادني ياك، خليك ما تحرك ما والو. اش بان لكم دابا؟ امور مزيانه؟ الاخوان؟ لا صافي. شكون اللي قال لا؟ لا خليك كي كنتي. بحال ايدين. ها. قال لي ليه صافي. OK، انا ضعيف في ال clinch، هو احسن مني، ولكن خلى لي واحد الثغرة اللي هي خلى لي واحد الثغره. غادي انا نعنكشو. شكون اللي قال لي منين كنشد في ال clinch؟ فين خصني نشد؟ بلايص اللي خصني نشد فيهم. ها إيه، القلقوله ماشي العنق. شدني دابا. هو عارف التكنيك اللي انا غادي ندير، داكشي علاش هو زرب عليا. OK، طلق نوريك. من يشدك شي واحد ويكون صح عليك في ال clinch، او مثلا صافي عييتي، حيت واخا نكون انا مزيان غير نعيا، راه يديك واخا نشدو كتولي يديك OK، mais غيشدني واحد. شوف دابا هو هنا فين، شوف ال biceps ديالو مزيره. شوف اش غادي ندير دابا انا. هو ترخى. OK، شد واحد. شوف اش درت ليه، شنو نقول، ال elbow هذا، ال coude ديالو. OK، عاود واحد، ماشي غير ال coude ديالو، ولكن هو شويه. حاول خليك، شوف، ميل ال coude. الراجل شد معاك، جيب لي من الفوق، تمشي كتقولوا حنا التفاحة هذه، هوب تيطلق. OK، نعاود يشدني. ما تقولش كندير هكا، خصك décaler. حاول شد شويه، حاول شد محل ما تعاونيش. الا شتيه ما عاون، انت دور، ما عاونكش يديك. شفتي هنا نقطة اخرى، ما كديرش في بلاصه، كدير في ال fight. الا شفتو ذكر معايا وهو التكنيك وعرفت هو التكنيك ديالي، ما تحرك. كنضرب انا هنا، غيطلق، sinon غادي نتقب ليه عينيه. OK، حنا ما غاش نضربو، غادي نعاونوا بعضياتنا، ما نشدش عليه باش نوصل لهاد المرحلة انه يضربني ولا نضربو. غيشدني هنا واحد، واضح هنا الكتف ديالي غيجي مع هنا. شوف الكتف هنا، الكتف ديالي هنا واضح. نعاودها واحد، نجيب يديا ن décaler، نشد هادي ن décaler. دبركم، اسمح لي. صافي، شكون اللي عنده سؤال ولا شي حاجه؟ اسمح لي، كاين واحد النقطة نتفاهموا عليها، كاين واحد النقطة نتفاهموا عليها. شوف، في ال clinch مثلا الا غرمي على هاد الجهة هادي، ما عمرك تخلي رجليك ينعس لك عليها. علاش؟ قبطني من صمتي، قبطك، قبطني حتى الاخرى، ها ولا غادي يعنكشني، انا ولا في واحد الفيلم واحد اخر هنا، ابدا انا نقلب على الحلول. حاول ديما غتلوح، خوي ليه، تلوح، خوي ليه، باش تلقى فين دير ال contre، سواء بالركبه ولا ترميه. دابا نعاود نرجعوا لل clinch. شدني هو، ولكن طلع عاد مطاور. ملي جيت ندير هنا، الحل ديالها شنو هو؟ لوح رجلي من ليه. ها هو قلب عليا انا. دابا في الاول شنو عطيتكم؟ في الاول عطيتكم الا هو ما عرفش التكنيك، مثلا شدني هكا درت ليك، ولكن دابا اش دار هو؟ ما نجيش انا ندفع الكوع، رمى هو رجليه. دابا سؤال في جواب السؤال، رمى رجليك فين حطني؟ في واحد ال position اللي انا ضعيف هنا، خصني ضعيف. دابا ركبه، دابا الركبة الاخرى فرق عليا الكلوه هنايا. اتفقنا؟ حتى هو عنده contre-attaque ديال داكشي اللي درنا ليه دابا. اتفقنا؟ دابا هو شدني انا، une fois درتها شفت الراجل غادي يدخل، اش دار؟ شديتو في نص الطريق، كما درت يدي دفعت ديال اللوحو، شدني. من درت one، خليك باش نتفاهموا مع الدراري ويمشوا معايا وحده وحده. في الاول من درت انا في الاول، التكنيك الاول، خليك التكنيك الاول، كان الراجل ما عارفش، يعني باقي واقف على les appuis ديالو. دابا اش دار؟ خاصو ي décaler. شنو بغى ي décaler؟ شنو يدير؟ خاصو يهز الرجل اليمنيه يحركها. Alors انت une fois كتهز رجليك ما تيبقاش الثقل ديالك في الارض. زيد دخل، تشدو هنا ب clinch، تيدخل الحكم ولا شي حاجه. هنا انت ممنوع هنا في ال Thai boxing. OK، ال Thai boxing كنشد من الفوق هنا ال clinch، ولكن في ال fight كندير هكا باش نوقفو مره. صافي، حصلت انا. OK، خصك تكون كي تنقولوا في ال ring ما تكونش نيه، تكون حريمي عادي. هاي كلي ضغط، تبرزطو، ضرب لتحت، ما تخليش مرتاح، حيت الا خليتيه مرتاح يولي يفكر، ما غيولي يفكر غيولي يكون مزيان. فهمتي؟ دابا غير شدني one، يمشي، ندخل هنا جوج، يلا 1-1. ما غاديش نضربو power بجد، ولكن شوية نخدمو. واحد، جوج، ثلاثه. هنا يعطيني يديه، اربعه. Okay، الا لاحظتي تقول علاش كيبدا من التحت؟ حيت 99% كيقلب على الراس، واللي تيقلب على الراس تيخاف ينزل لتحت. معروف هذه، كاع اللي كيلعب الراس تقول ينزل تحت تيخاف، تيقول غادي اللهم خليني فوق. لا، ما تخافش، خليك احسن من هذاك الاخرين. ضرب لتحت بحال الشجره، راه كتضرب من التحت ماشي من الفوق. ضرب ضرب حتى كتنزل، نفس الشيء. Okay، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. إلا لاحظتي ما درتش كما كنشوف الأغلبية الناس كيدير لك تقلب على ال show. انت ما تقلبش على ال show، لا غتدخل combat نسى ال show، يا تنعس غير نعسك. واحد، جوج. انا غنمشي بشوية باش نوريك في les appuis ديالي. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. خص تكون صحيح، تكون صحيح. ال corps ديالك خصو كله يكون متناسق في وقت الضرب، ماشي ضربه في يد في الشرق ويد في الغرب، وحده ما ادري فين، وحده كتقلب ما عرفت على فين، وانا ضايع. تيكون ضرب نص power. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، تكون واقف. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ونكون واقف. Okay، go، 1 1، uppercut، uppercut، hook، elbow. انا وياه كره كون قراب خدامين. قرب عندي، ما تخافش، هي قرب عندي. شوف، شد راسك. واحد، جوج، بنفس الرجل كنبالي هادي، كنطلع ركبه. ما جيتش باليها وتسنى، كنضربو في ال période ديال رجليه مهزوزة الفوق، هو غيطيح، هنا كنطلع ركبه. حنا ما غنرموش بعضياتنا هنايا، صافي، خطه راه باينة في الراس. رميتو، طلعت ركبه. هنا فين جات النقطة اللي درتي انت قبيله؟ قبيلة الاخت اش دارت؟ ضربت تكنيك وضربت ركبه هنا. هنا كنديرش هنا. واحد، شوف هاد الوضعية اللي هو ضعيف. جوج، واحد، جوج. كاين اللي كيدير low kick inside ركبه. Okay، تقدر دير كي تنقولوا حنا هنا balayage ركبه، نقدر ندير low kick تبقى كذا ركبه. انت حر، تفهمتوا؟ مرة بالاياج، مرة low kick inside مع ركبه بنفس الرجل. الا لاحظتوا ما درناش ال middle kick وال high kick، على حسب ما نعدوش بعضياتنا، درنا غير ال low kick وال boxe. غير نقطه، راه داكشي اللي كدير في التحت راه غتقدر ديرو حتى الفوق. مثلا ملي درنا قبل ال low kick هنا ودرنا ركبه، غادي ندير low kick ونضربها middle kick، غنديرها low kick ونضربها high kick. فهمتوا قصدي الدراري؟ على حسب la distance وصافي. دابا كنعطيه اليمنية هنا يضربها uppercut، واليسريه هنا. Okay، سير. واحد، جوج، esquive، جوج مرات hook مع ال décalage، كلها باليسر، ما كاينش حاجة مشى اليمين. واحد، شي بشويه، واحد، جوج، esquive، واحد، جوج. تجي نوبتي، عطيني اليمنيه، قلبها. واحد، جوج، ضربني كروشي باليمين، esquive، واحد. الا لقيتي فين الدور، لقيتي فين الدور، ها اللي غدير. واحد، جوج، esquive. الا لقيتي فين الدور، اللي غدير 1 2، الدور في الاخرى. ما لقيتيش، خليك بلاصتك. ما لقيتيش، غدير واحد، جوج، تبقى بلاصتك. واخا انا كنفضل انك décaler باش تقدر تكمل باليمنيه. اللاعب اللي كي décaler ديما كتسد الزاويات على الخصم ديالك. نعاونوا بعضياتنا، هو يعاونني وانا نعاونو. شدو شدو، ها، وخلي نشوف ال muscle مرتاح، نشوف ال muscle مرتاح هكا. دابا اش غدير؟ غتهز اليسريه وتخشيها. انت العكس، العكس. سؤال بوحده بوحده، لا، وحده بوحده. شوف، انا اللي بغيت قبطني. شوف، انا ما نزيرش معاه، خشي يديك، ولكن شوف هو اش داير. خدم معايا، خدم خدم، سير. شوف هو كمل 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 كمل. هو ثابت، انا ما ثابت. سير، شوف ندير هنا. شوف انا، شوف انا اش كندير، شوف انا اش كندير، شوف انا اش كندير. انا راه نقولبو. علاش؟ هو ثابت. هو اش كيدير؟ شدني، هو داير ها، خدم شي واقف، حاول شدني من راسي وجرني عندك لقدام. شوف اش غيضر ليا. واش فهمتوا قصدي؟ ملي كتكون ثابت ثابت، يعني واقف صح، هذاك اللي معك في ال clinch اش كيدير لك؟ هذيك اللعبة اللي كيديكوها، تيشوفك انت وضعك كنزز بلاصتك كي تنقولوا، صافي راه ساهل. من هنا تحيدوا، تدفعوا، بزاف ديال الحوايج. ها الخدمة اللي بغيت، انا وياه ندورو بجوجنا. سير، شوف، خليك مرتاح، خليك مرتاح، ها، وتمشي ديك لهاد البلاصة ديك اللي هضرنا عليها قبيله. راك مرتاح. ملي غندير اليمين تولي اليمين قدام. ما بغيتش دير لي هكا اليمين واليسار بجوجهم، الكتاف يبقاو بلاصتهم، كطلع غير الديال. لا، ماشي الديال. شدني، مشات اليسريه، ها مشات اليمينية قدام. مشات اليسريه، مشات اليمنيه، فهمتوا قصدي؟ غنبداو من هكا. OK، خي يديك دابا، دير يديك نتايا، يجي نوبتك، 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 دخل الاخرى، نوبتي، سير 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 سير. OK، يلا go. بالصحة والراحه، برافو عليكم. ترى ما كنعرفش انا، نقول لك واحد القضيه، انا ما كنعرفش نجامل. عيان عيان، مزيان مزيان، هكا كيترن. برافو عليكم كلكم، ما شاء الله عليكم. واحد النقطة بالنسبة لل training، التمرين درنا اليوم كان شوية حرقنا المراحل. Normalement في ال training مع المدرب ما خصكش دير بحال هكا. مثلا l'entraînement درنا في الاول غتكون ديال الحصه، ما تملش. صاحبي حنا كنضربك واش ضربه حتى للصباح. لا، كتضربها حتى الصباح، خصك تضربها تكون انت ناعس وديك كتخرج كاع ما تعرف. تكون انت مع بنادم كتجي بلا ما تعرف كاع انت خرجت يديك، تولي انت تتصرف بلا ما تبقى تضيع في الوقت تفكر بزاف. OK، حرقنا حنا مراحل، درنا 700 رياضة في ال training اليوم. حاولت ما امكن نعطيكم قدر المستطاع. ركز على واحد ثلاثة مهمين بزاف، ركز عليهم بزاف. La garde ديالك، تشوف بنادم، و les jeux de jambes ديالك كيفاش تتحرك. اذا عندك هاد الثلاثة هادو كيسهل عليك بنادم. La garde ديالي ونشوف بنادم، mais كنشوف كنعرف نتصرف، الا ما شفتش ما نعرفش نتصرف. وكيفاش نتحرك، كيفاش تحرك تعتبر من اهم حوايج خص ال fighter يتعلمهم: كيفاش ندخل، كيفاش نهرب، كيفاش نديكالي الجناب، كيفاش نديكالي اليمين، كيفاش ما نطيحش même line، يعني في نفس الخط، كيفاش ما طيحش ال cross. تفادى هادو راك 50% انت مزيان. شوف، 50% انت مزيان، حيت هما اللي كيضيعوك. كتكون غادي مزيان، une fois كتولي دير كتولي تلاشي، كتولي تخلص. اتفقنا؟ النقطة الثانيه، ركزوا على ال shadow بزاف. راه تايزون كان كيدير ال shadow l'entraînement. ماشي دائما دائما تسخن بالجرا، تقدر تجي نقدر نسخن واحد 10 دقائق وهضر مع راسك: يدي كطيح ليا، لا خصني نهز شويه، كنشوف لتحت، لا خصني نهز عيني فوق. والله انا ما عنديش الميزانيه، كنضرب وحده هنا، وحده في الشرق، وحده في الغرب، صافي نضرب بين حجباني. ما كنسى نحط واحد النقطة معينه. مثلا حطيت السيد دابا تما، انا حاطو قدامي، راه كنضرب فيه دابا هو، غتشوف يدي ديما غادا في نفس الميزان، يعني انت كاع كتشوش. شكون عندي شي سؤال ولا اي حاجه؟